بالنسبة للصفقه ديال اليوم، كانت يعني واحد l'entrée، خدينا واحد الصفقة buy بناء على هاد ال OB هذا، يعني كانت تقريبا الصباح المبكر. كنا خدينا هاد ال buy هادي اللي كنشاهدو، voilà، هاد ال buy هادي اللي وقعت هنايا الدراري، تقريبا خدينا واحد 50 pips في هاد ال move هادي. تقريبا l'entrée ديالنا كانت هنايا exactement. غادي نحاول، فين هو داك ال tools؟ donc long كانت عندنا تقريبا من هاد الاماكن تقريبا هنايا. نحاولو ندخلو، يعني ننزلو ال frame ديال ربع ساعة. donc l'entrée ديالنا كانت الدراري تقريبا بناء على هاد ال OB هذا اللي.